السلام عليكم، عاملين ايه يا حلوين؟ وحشتوني جدا جدا. قبل ما نبدأ الفيديو بقى اعملوا لايك، ولو مش مشتركين في القناة اشتركوا وفعلوا زر الجرس عشان توصل لكم كل فيديوهات الجديدة، وكمان عشان تشجعوني اكمل وانزل لكم وصفات اكتر واكتر باذن الله. طبعا انتوا عارفين كده هنعمل ايه النهاردة. هنعمل خلطة المحشي الخطيرة اللي لونها تحفة ده، بطريقة سهلة وبسيطة، وكمان الطعم ملوش مثيل. اول حاجة في المكونات بقى: بصلتين كبار مقطعاهم، واربع فصوص من الثوم، ولتر ونص من عصير الطماطم. عاوزاها تبقى تقيلة يا جماعة، ما تزودوش في المية وانتوا بتعصروها. تمام. ومستخدمة كيلو من الرز مغسول ومتصفي كويس، وكمان حزمة من الخضار مقطعاها خضار مشكل. تمام. والبهارات بقى اللي معانا: مستخدمه ملح، مستخدمه فلفل اسمر نص معلقه، ونص معلقه من الشطه، ونص معلقه من الكمون الحصى، ما كانش عندي مطحون بس المتوفر عندكم حطوه، ومستخدمه معلقه كبيره من الكزبره المطحونه. على النار بقى مستخدمه ربع كوبايه من الزيت ومعلقه كبيره من السمنه، سيحتهم في بعض وحطيت عليهم البصل. تمام. قلبناه تقلبتين، وبدات ان انا اقطع عليه فصوص من الثوم. طبعا قطعت عليه الاربع فصوص كلهم زي ما انتم شايفين كده. بتقطعوا تقطيع عشوائي يا جماعة، اي تقطيع عادي يعني، ولو مثلا هرستوه في الهون او حاجة عادي برضو، او في الكب. تمام. بعد ما قطعناه قلبناه بقى لحد ما نوصل للون والمرحلة اللي عندها هنطش بقى صلصة الطماطم معانا. تمام. هنا بقى كان وصل اهو، بوريهولكوا ده اللي انا عاوزاه. في الوقت ده بقى هحط شوية من عصير الطماطم كده يتسبكوا مع البصل، عشان دول اللي بيدوا لون وطعم خطير قوي للصلصة. هنا بقى كان خلاص اتسبكوا مع بعض، وزودت عليهم باقي عصير الطماطم. وكمان في الوقت ده هحط التوابل بتاعتنا. تمام. وهديهم تقليبة كده واغطي عليهم، وهسيبهم بقى لحد ما يتسبكوا خالص. شوفوا لي هنا بقى بعد ما اتسبكت خلاص، بجد اللهم بارك، كان لونها جميل قوي، وكمان قوامها تقل، كانت اتسبكت كويس جدا. تمام. بجيب بقى طبق اخد فيه شوية كده، دول اللي بحطهم على وش المحشي، وكمان بحمر بيهم الحاجة اللي انا مسوياها جنب المحشي، سواء فراخ او حمام او ايا كان بقى. تمام. في الوقت ده بقى نزلت بالرز، محطتش الكمية كلها لان لقيتها تبقى كتير عن اللي انا محتاجاه. تمام. وكمان هتخلي لون الخلطة بتاعنا فاتح، فانا مش عاوزة كده. تمام. حطيت الرز، طفيت النار، وكمان زودت الخضار، قلبتهم مع بعض. وهنا كده خلصت معانا، بجد كانت تحفة قوي. جربوا الوصفة بتاعتي دي، وما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات، واشوفكم وصفات تانية وفيديوهات تانية كتير بإذن الله. مع السلامة.